اجي اختي اليوم توجدي معايا هذا المشلتيت هذا غير بيضة وحده، كيجي غزال تبارك الله، مقرمش من برا ورطب من الداخل، كيجي كيف ما شفتوا معايا تيجي صغير بحجم اللي هو صغير. كتشاركتو معكم بحجم كبير وطلبتوا مني نشارك معكم هذا الحجم هذا. يلا خوتي تشجيعاتكم ليا وبقاو معايا ان شاء الله من الاول فيديو حتى النهاية ديالو باش ندوزو كامل نوجدوه. وقبل ما نبدا خوتي نبداو كلامنا على الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كما شفتوا معايا عندي كاس ديال الفينو. اولا بعدا كنبداو بكاس ديال الفينو، كنطحنو في هذا ال Moulinex مزيان، كنزيد عليه واحد جوج كيسان ديال الماء. هانتوما كما شفتوا معايا جوج كيسان ديال الماء غادي نطحنو مزيان. يعني كلشي قدامكم اخوتي، العبارات قدامكم، حتى لا بغيتوا المقادير قولوها لنا نخلوها لكم في صندوق الوصف. الساهل ما فيه لا شي حاجة صعيبة لا حتى شي حاجة. صافي غادي نطحن هاد الفينو مزيان باش كنحصلوا على واحد العجينة اللي كتكون زوينة وكتكون صادقة وكتعطينا واحد الملمس اللي هو زوين بزاف. والله يحفظكم ويخليكم لنا دائما. لما تشجعوا قناة امي حكيمة عاونونا بال partage وباللايكات، واللي مازال ما دارش abonné يديرها. الله يسهل عليكم جميع يا ربي الحبيب. وسمحوا لي على الصوت ديالي، رانا شوية خوتي عيانه وقلت نشارك معكم هذا الفيديو هذا. لا يخطيكم عليا، راكم عزاز وغاليين. صافي كما شفتوا معايا خوتي من بعد ما طحنت هذا الكويس هذا ديال الفينو مزيان، صافي غادا نجيب القصريه ديالتي غنسوسو فيها. هانتوما كلشي قدامكم، صدقوني هاد المليويات هادو راه كيجيو تبارك الله كيحمقوا وكيشهيو، يعني راه ما كاينش اللي عياكل عندكم ما يسولكش على الطريقة ديالتهم، كيجيو زوينين بزاف. انا خوتي زدت شوية ديال الملحة، يعني الملحة العبارات القياس تيبقى عليكم، باش تبغيو هكا مالح بزاف ولا شوية. درت شوية الخميره وبيضه وحده خوتي وشوية ديال الخماره ماشي بزاف، غير واحد النص. وصدقوني راه ما كتجيش فيها لا نسمه ديال البيض لا حتى شي حاجة. الناس اللي مازال ما جربوش هاد الطريقة هذه غير نوضوا يجربوها، توكلوا على الله، راه كيجي زوين. حتى ديك البيضة كتعطينا واحد النتيجة اللي زوينة بزاف. وكنشكر الاخوات اللي جربوا الوصفات ديال البيضة اللي بزاف اللي شكروني ودخلوا عندي الواتساب، كنشكرهم بزاف وكنقول لهم شكرا لكم ولا لا يخطيكم عليا. صافي خوتي انا كنبقى نزيد الطحين تدريجيا، يعني الطحين ما نكبوش في خطره، كل مرة نزيد شوية حتى كنشوفوا راسنا حصلنا للعجينه اللي بغينا. وما نقصحوش دائما اخوتي، كنقول لكم العجينة ما تقصحوهاش، خليوها مرخوفه، خليوها شبعانه ما باش ما تجي زوينة هكا. في اي حاجة درناها كتجي العجينة هكا مزيانه، كتكون شبعانه ما وشادها حقها من الماء، ما كيكونش ناقصها الماء. صافي كي تشوفوا العجينة هكا صافي بدات تتجمع، صافي حبسوا، يعني ما تبقاوش عيا تكبوا الطحين تقصح. صافي تشوفوا العجينة بدات تتجمع، صافي نحبس. يعني هانتوما كما شفتوا معايا بهذا القياس هذا. صافي دابا شفنا العجينة هكا بدات يعني راه باقا كتلصق، ولكن راها صافي يعني تجمعت. صافي كنجمعها هكا واحد جوج دقائق ولا ثلاثة صافي وكنحطها. صدقوني كتجي واحد العجينة رطبه بزاف وزوينه. صافي خوتي غادا نغطيها نخليها ترتاح واحد شوية، ما نخليوهاش تتخمر عاد ترتاح واحد شوية. كنجيب انا واحد الزليفه فيها الزيت ونقطع كي قلت لكم هكا القياسات العبارات اللي بغيتو نتوما كي قلت لكم. يعني انا اليوم كتشاركتهم معكم كبارات وقلتوا لي شاركي معنا الطريقة الصغيرة، وانا رجعت معكم اليوم ندير معكم هاد الطريقة الصغيرة. كما شفتوا معايا كنقطع الكويرات هكا بحجم اللي هو صغير، يعني ما يكونوش كبارين. صافي كنمشي بحال هكايا حتى نكمل. انا راه ما كثرتش معكم العجينة بزاف، وانتم لا بغيتو عجبكم راه تقدروا تضاعفوا المقادير. يعني عاود ما ديروا كاس ديال الفينو طحنوه، عاد طحنوا جوج كيسان ديال الفينو وربعه الكيسان ديال الماء. المهم هاد القياس هذا ديال الكاس راه عطاني هاد القياس هذا ديال هاد المليويات هادو ديال المشلتيت تاش قالوا. صافي خوتي قطعت العجينة كاملة بهاد القياس هذا، غادي نغطيها مرة اخرى نخليها ترتاح واحد شوية، وغندوز معكم الطريقة اللي سهلة وبسيطة وتبارك الله راه كيجيو مع وحده تنسفوا وحده. صافي خوتي من بعد ما ساليت دزت معاكم الطريقة، كندهن سطح العمل ديالي بالزيت. المهم اللي سولوني على هاد الزبدة خوتي، هذه الزبدة اللي مصوره فيها الطيارة هي هذه، حتى هي كتجي زوينة هكا في الملوي وفي المسمن وفي اي حاجة. يعني كنقضيو باللي كان، يعني في هذا الوقت هذا انا ما كانتش متواجدة عندي الزبدة ديال سنترال، قضيت بهاد الزبده. وبزاف الاخوات قالوا لي صوري لنا البواطه ديالها. هي هذه خوتي البواطه ديالها، نتوما كيما شفتوا معايا الطريقة، يعني بحال الطريقة الاولانيه. صافي كنجي بحال هكا وكنبقى نجمع. ها نتوما شفتوا ساهله وبسيطه. يعني انا هنا عندي جوج في وحده، ندير الاولى وغادا ندير عليها الثانية وصافي، وغادا نحسبها وحيده صافي. وكتجي تبارك الله ما نقول لكمش عليها، كيجي غزال اخوتي صدقوني. صافي كندهن بشوية الزبده، كنرش عليهم هكا شوية ديال هذا صافي، وكنحط وحيده في وسط وحيده. ها نتوما شفتوا طريقه سهلة وبسيطة. ها نتوما صافي، وكنجمع عليها هكا الجنيبات ديالها باش ما تبقاش هكا مشتحه. ها نتوما كنقلبها ونجمع عليها الجنيبات ديالها كاملة وصافي. ها هي عندنا دابا وحيده. ها نتوما شفتوا، يعني علي ما بغاش يوجد هادو راه ساهلين وبساطين وتبارك الله كيجيو مورقين، كيجيو كي قلت لكم بحال شي ضفايتير هكاك. صافي ها نتوما كما شفتوا دهنوا سطح العمل مزيان بالزيت باش العجينة تمشي لكم ما توقفش. وهكا كيكونوا الكويرات اللي صغار، يعني راه كتغلبوا عليهم يعذبوكم ما حتى شي حاجة. ركزوا لي على الجناب مزيان. صافي كندير شوية الزبدة وشوية الفينو وكنبدا نجمعها نتوما. يعني اللي ما بغاش الطريقة ساهله خوتي وبسيطة. صافي ان شاء الله نتمنى كي قلت لكم تشجعوني وتعاونوا معايا بال partage هاد القناة هذه، الله يحفظكم. واخا نكملوا فيها بعدا نحققوا غير الشروط، راه مازال خوتي ما محقن فيها لا شروط لا حتى شي حاجة. الله يسهل عليكم والله يخليكم ليا دائما، وشكرا لكلامكم الزوين اللي كتخليوه في حقي. صافي خوتي هانتوما كما شفتوا صافي كنقلبها وتنجيب دوك الجنيبات اللي هذا وكنجمعهم. ها انتم اخوتي شوفوا تبارك الله، يعني العجينة راه كتجي تبارك الله واحد العجينة اللي غزاله وزوينه بزاف. هانتوما اخوتي بالنسبة للناس اللي ما عرفوش يديروا يعني الطريقة الاولى يديروا هاد الطريقة ديال الجراره. انا قلت نحاول نعطيكم جوج طرق باش اللي ما عرفتش الاولى دير الثانية. هانتوما يعني الا بغيتي تخدمي هاد الجراره هادي ما نجحتلكش الطريقة الاولى ديري هاد الجراره هادي، راه حتى هي كتحصلي على نتيجة اللي زوينة. ممكن نحاول دائما نسهل عليكم، الله يسهل على الجميع يا ربي الحبيب. صافي انا من بعد ما ساليت دزت معكم اخوتي للطياب، راه نفس الطريقة الاولى نفس الجراره كتعطينا نفس المليويات نفس كل شيء. صافي ها نتوما شوفوا تبارك الله كلهم تنفخوا، كلهم تبارك الله جاو غزالين. دابا درت المقله ديالتي كتسخن ودزت اخوتي باش نطيبوه مجموعين. ها نتوما لو ما ترقوش بزاف هادشي يبقى هكاك شوية ما تيجيش لاصق مرة، خليوه شوية. انا غندير هاد القياس هذا. صافي غنشوف هاد المقيله ديالتي شحال تهز لي، واش 3 واش 4 اللي هزاتو غنطيبو. صافي من بعد ما كيما شفتوا معايا كيشد راسو كنبداو نقلبو. يعني انت كطيبي وتدوري باش يجي تبارك الله كله محمر كله زوين. وها النتيجة قدامكم اخوتي تبارك الله، راه ما نعاودش لكم، راه اللي حطيتيها كتنفخ كيجي غزال، واللويه اللي كياخذ ما نعاودش لكم زوين بزاف. حتى ديك البيضة اللي كتساعدنا على واحد اللوين اللي كيجي زوين في الصراحة. لا بالنسبة لي درتو خدمتو هكا كبير ولا دابا هذا اللي صغيور كيعطينا واحد اللوين اللي غزال. ها نتوما كلشي قدامكم، ها نتوما شفتوا راه غزال تبارك الله وصل عمبي. يلا خوتي اللي وصلت لهنا ما تنسانيش من اللايكات ديالكم والتشجيع ديالكم وبال partage، وطلعوا لي هاد القناة هذه الله يسهل عليكم جميع. واللي مريض تنقول الله يشافيه ويعافيه يا ربي الحبيب. صافي ها نتوما كما شفتوا معايا ندوز ثاني نطيب 3 الثانيين كما شفتوا، ندير 3 ب3 حتى نكمل ان شاء الله. شوفوا تبارك الله العجينة كي خارجه من دوك الفقاعات مع الجناب، يعني راه غادي يصدق معكم هذا، كونوا متاكدين. ها نتوما بعد ما كنحس بها شدت راسها صافي كنقلب، يعني ما نخليهاش انا حتى طيب عاد نقلبها، غير تشدوها جمعت راسها واحد شوية صافي بداو تقلبوا. يعني راه حتى الطياب عنده دور كبير في نجاح الوصفات، اي حاجة عندها دور كبير في الطياب. صافي شوفوا تبارك الله هذيك الفقاعه كي باقا مع الجناب. صافي خوتي انا كنبقى ندور هكا حتى تنحصل على اللوين اللي بغيت، يعني اللوين اللي تيكون زوين. ايوا هذا ما كان اخوتي. صافي بقى لي دابا. التطيبه الاخرى. وهانا ساليت اخوتي، يعني كي قلت لكم غزال تبارك الله، كيجي كيشهي. هذا ما تحتاجي فيه لا اتاي لا حتى شي حاجه، عا هكا بداي فيه، انت كطيبي وانت باديه فيه. الله يحفظكم ويسهل عليكم يا رب. هانتوما اخوتي دابا هذه الاخرى دابا كطيب، هانتوما كيما شفتوا تبارك الله راه كله كيجي هكا منفوخ. ايوا ها النتيجة قدامكم، شوفوا تبارك الله كيفاش جا زوين بزاف، وجا تبارك الله يعني واخا تيبان لكم هكا خفيف يعني مقرمش من برا ورطب من الداخل، شي حاجة اللي زوينة بزاف. صدقوني اخوتي ان شاء الله تجربوه ينجح معاكم، واللي تشهاتو من عندي مرحبا الف مرحبا، تجي نوجدوا ليها على الراس والعين. دائما كنقول لكم داري مفتوحة لكم، بابي مفتوح لكم، وقلبي مفتوح لكم، والله لا يخطيكم. شوفوا ها نتوما يعني راه جا غزال بزاف زوين. يلا خوتي كنتمنى تشجيعاتكم لهاد القناة هذه توصلوها ليا حتى هي، الله يجازيكم بالخير. وضروري ما نقسم معكم شي وحيده، وراه كيجيو بهذا القياس هذا نتوما كما شفتوا، يعني قياس اللي هو زوين بزاف للعشاق. هادشي التقلي، هادشي الخفيف ظريف والصغيور هما هادو. واللي كيبغي عاوتاني الحاجة الكبيرة راه حنا كنلبيو جميع الطلبات، يعني اي واحد بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا. وهنا خوتي زدت نقسم معكم، ها نتوما شوفوا تبارك الله كيفاش كيجي، يعني راه الخفة راه ما نعاودش لكم، والتوريقات تبارك الله راه كيجيو رقاقين. ايوا هنا كنقول لكم شكرا لكم اللي بقيتوا معايا حتى نهاية الفيديو، والله لا يخطيكم، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم، وما تنساوش الدعم ديالكم لقناه امي حكيمة، الله يجازيكم بالخير.